sahaabota irratti naabuusi rabbii nagayaa waliin dhaabbata ta'ee halkanii fi guyyaa waliin ahliif sahaabota dhaloota dinsa barsiisuuf isaaniif gadhabde caayaa sagalee qur'aana rabbii qofa achitti walgayaa akka yaadde sifaatahu jiraadhu nagayaa fayyaan برسيسا قرآن ربي أستاذ عبد الحق يحيى برسيسا قرآن ربي أستاذ الله أكبر هكذا والله الله أكبر ريتشو أردي الدنبا ساكا جبو يسمو فيني أبدي دبجون دورا بارجو خنو قرسو خير الكلام برسيسا جرتا جراتو يا مركز دين الإسلام دبجون دورا بارجو خنو قرسو خير الكلام برسيسا جرتا جراتو يا مركز دين الإسلام الله أكبر ربي سوداتو الله أكبر ربكو إلا جلتو ججا قبروتن إلهي ربي تين أجدي هاتو خنمني أمانا كيسو نمني قرآن ربتي حالف أعمالا هماتو قنتم ما بقوجة همينيا وندخن الرافقاتو حالا إرقما إلهي خن سريتي هردوفتو حمدا دهوتي يومو خن سنة ساني هجتو حمدا دهوتي يومو سنة ساني هردوفتو الله أكبر الله أكبر بريتشو أردي الدنبا ساكا جبو يسمو فيني أبدي دبجون دورا بارجو خنو قرسو خير الكلام برسيسا جرتا جراتو يا مركز دين الإسلام دبجون دورا بارجو خنو قرسو خير الكلام برسيسا جرتا جراتو يا مركز دين الإسلام أي باستا ختمي ولين قجيسو دابدي منارا أي بفهمتو تقرآنا إنسيني جنة كونجيرا ربين دين إنسي جالتي إنسيني بريتش جرا دين جرا نما بريتشو تلشي دنيا بآخرة خدمتو دين الإسلامي نورا تبعو بيدارا أي بساني تفيا ممني أرى واني أفرا مرقا جيرين فالمتان جيشون لا تشوتوني جرا ولا لا فرا كولتشون قاهن مولة في برا ولا لا فرا كولتشون قاهن مولة في برا دالو تادين سابر سيسوف إنساني كداب دجايا سقالي قرآن ربي قفا أجتي والقيا أكاياد صفاته جيراتو نقيا فيان برسيسا قرآن ربي أستاذ عبد الحق يحيى يا أستاذ أبو مسلمي جيراتو جيرونا قيا إيفا قبان إيفو ملتا بريجو الدنبا ساكا جبو إسمو فيني أبدي دبجون دورا بارجو خنو قرسو خير الكلام برسيسا جرتا جراتو يا مركز دين الإسلام دبجون دورا بارجو خنو قرسو خير الكلام برسيسا جرتا جراتو يا مركز دين الإسلام مركزني ها قلتومو خنبرتو تبرسيسي قرآنا قوتو كفسيسون الرئيس بسيسي نوها قرسيسو جزاسا هنغانا جالا قدي